السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا الناس اللي جاو ما لقاوش الالوان تاع هذا الموديل تفريشه اللي عجبتكم، راهو عاود دخل ان شاء الله غدوه متوفر. هذه خاطر زدنا وفرناه بسبع الوان خاوتنا. هذه زاد دخلت la couleur هذه ال beige foncé، فيها ال beige foncé وفيها البيج تاعها beige clair، ربي يبارك ما شاء الله. هذه فيها kaki بال beige foncé. المهم فيها سبع الوان خاوتنا. هذه البيج فيها ال gris، هذه غدوه ثاني تعاود تدخل ال beige، ال marron بال beige، ال bordeaux، ال gris وال saumon تاعها بال rose. خوتنا مرحبا بكم. يلبس مطرح متر و90 على 70 سنتيمتر في العرض، والالوان باهيين، والسعر تاعو سعر ما شاء الله، قماش منه ليه خوتنا راه يدير ب 140 الف للتفريشه، معناتها زوج تفريشات 280، ثلاث تفريشات ب 420، واربع تفريشات ب 560، نحسبوكم 550 الف. مرحبا بكم، كتان منه ليه تفريشه ما شاء الله باهيه بزاف. مرحبا بكم. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. الناس اللي جاونا وما لقاوش الالوان السمانه اللي فاتت، راهم دخلوا الالوان خاوتنا في les draps تاع deux places، ال métrage متر و60 على متر و90 مع زوج غلافات مخده، المخدة تاعها فيها 70 على 50. هذا خاوتنا في tissu la rayure اللي يعجبكم بزاف، الحمد لله عندنا فيه نسبة المبيعات وعندنا في ال retour فيه بنسبة يا ربي 5% اللي يقلبوا. المهم modèle و métrage و qualité باهية، والسعر ما شاء الله، دراوس وزوج مخاد ب 95، لي دي زوج ب 180. خاوتنا زادوا دخلونا الوان جدد، bon كيما ال vert هذه، bon كاين trois verts، هادو les verts راهم tendance، كاين vert roi وكاين هذه ال vert وكاين ال vert pistache، هادو ربي يبارك راهم باهيين. كاين ال bleu nuit عاود دخل، ال bleu nuit خدمناه جديد. كاين ال bleu roi، ال gris فيه زوج، كاين الروج، كاين هذه الخطرة جبنا لكم rouge brique رايح l'orange، كاين ال mauve clair هذا الخطرة اللي فات خلاص وعاودنا منه، كاين ال marron، كاين البيج، كاين ال jaune، مازالوا الالوان خاوتنا، كاين ال bleu roi، كاين ال noir، les beiges كيما شفتوا ال marron. المهم ربي يبارك الالوان، ربي يبارك. ال kaki في حوالي 14 ولا 15. مرحبا بكم عندنا عند داركم شوف، والعنوان تاعنا ولاية برج بوعريريج بالضبط في مونيا وين بازار وحيده، وتكملوا directement. السعر تاع دراوس وزوج مخاد تاع deux places 95000 وزوج ب 180. مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير. خوتنا دخلت الزربية ربي يبارك، les motifs باهيين بزاف، خاصة les motifs هذو يعجبوكم. خوتنا السومة درنا لها سومة باهية، هذه خوتنا تاع chambre داير 320، اللي يدي منها زوج ب 600 ألف. métrage تاع chambre 2 متر 20 متر 60 à peu près، و les motifs راهم باهيين. حاولنا نوريكم بعض الموتيفات، شوفوا الله يبارك، موتيفات عصرية كلاسيكية وفيها تاع الوردة. المهم ربي يبارك، السومة ربي يبارك كما قلنا لكم 200 320 زوج ب 600. مازالوا خاوتنا شوي، خلي مازالوا شوية les motifs ما ماناش حالينهم. متوفرين ثاني موتيفات اخرين تاع الصالون، تاع الصالون تاعها درناها 450. هذه خاوتنا اللي رانا نوريكم فيها تاع chambre. مازالوا شوية les motifs اللي ماناش فاتحينهم. مرحبا بكم خاوتنا، اللي عجبتها كشما موتيفات دير لها capture écran ونمدوها لها. مرحبا بكم. العنوان تاعنا بالضبط ولاية برج بوعريريج مونيا بازار وحيده، وتكملوا directement. مرحبا بكم في المحل، ونذكركم للاسف التوصيل راهو مازال مش متوفر لولايات الوطن. قلت لكم 320. كاين الصالون موتيفات اخرين رانا حاطينها لكم من قبل في ال publication دير 450. كاين ال ovale راه يدير ثاني 450. المهم اهلا وسهلا ومرحبا بكم.